اليوم احد. 16/3. ويقولون زهيرة ماتت. حبيبي. ها؟ طبعا حبايب قلبي، خبر زهيرة غير صادق انه ميتة. الحجية عايشة، موجودة على قيد الحياة، حية ترزق، وخبر موتها كذب. الناس تريد تطش براسها وموتوها ونشروها على الفيس ونشروها على التيك توك، وهي عايشة موجودة. زهيرة، يقولون عليك انت ميتة. الحي القائد. شلونك انت؟ هسه hello، قلت لك hello. هلا بيك. حي القائد. حي القائد. إيه. ايش بيك؟ انا مصطفى. اي يو صوتك طيب. شلونك؟ هلا بعمري. شنو اخبارك؟ شلونك؟ ما اجي، شنو السالفه؟ انت اجيتي مصطفى. اول امس. نداوي. اجيتي. يعني نداوي، يعني تقول لي روحي، ليش؟ لا. والله ليش مصطفى، ليش؟ والله. ليش؟ ضل- ليش يسامحني ويقول لي مع السلامات؟ والله. اليوم العب بيهم طوبه اليوم. قلبي. شلونك؟ يا عمري. اليوم شنو؟